السلام عليكم، يلا حيهم. تعقيبا على كلام سمعته وشاهدته في إحدى المنصات التواصل الاجتماعي. طالما اسمعوا. يطرح شعار حضرموت دولة أو حضرموت أولا أو الأسطوانة مشروخة، يا إما حضرموت دولة أو ضمن يمن اتحادي. وأنا هنا لا أتحدث عن عاطفة ولا عن أمنيات، أتحدث عن حقائق سياسية وقانونية. المفكر الفرنسي مونسكيو يقول: لا ينبغي أن تبنى الدول على الأوهام. المفكر هذا هو صاحب كتاب روح القوانين. اسمعوا هذا اسمعوا. الكتاب يعد أكثر الكتب تأثيرا في هذا الديمقراطية حده الحديثة أكثر شيء والحكومة يسويه الديمقراطية هو كبس وكذلك كبس الفكر السياسي كبس كبس الغربي. كبس أي مشروع سياسي لا كبس يستطيع كبس أن وسناب يحدث شات. أرضه أكثر شيء يسويه وحدوده هو هذا. وشخصية أما القانونية. علوم فهو السياسة وما أقرب السياسة للشعب المفروض اتركها على من جنب. الدولة. من يطرح هذا اترك السياسة على جنب، خليك في كبس كبس. واضح. قول له: أين حدودها؟ ما هو سندها القانوني؟ ومن هي الدولة التي حقك اعترفت هاي. بها سابقا؟ طيب نعكس له وما الكلام، هو نقول وين دولة القرار الجنوب الدولي هذه؟ الذي يمنحها هذه الصفة السياسية؟ ستسمع اسمعوا. إلى عويل وصراخ. هذا في حال إذا فهموا أسئلتك. أصلا القانون الدولي القانون الدولي دولة اسمها ربما، ولا توجد دولة اسمها نتفاهم لاحقا على الحدود، ولا كذلك توجد دولة اسمها سنحدد شكلها بعد الاستقلال. بنحدد الدول أولاً على دولته. تعرف نفسها ثم تطلب الاعتراف. ولهذا على الحضارة، ما على الخنبشي. الدولة قبل أن يحدد هذا، أن يحدد خلونا نسجل هذا ملاحظات يقول نكتبها. إنما يبيع للناس عنوانا بلا مضمون، يعني الأوهام. وكذلك لهؤلاء الذين يبيعون الأوهام عن حدود حضرموت. من يبيع الوهم الحين؟ هل تقصد حضرموت الحالية الموجودة ضمن حدود المحافظات التي رسبت بعد الوحدة اليمنية؟ او ايش انت ايش من دولة تتكلم عنها الجنوب هذا حقك؟ اليمن الجنوبي قبل عام اليمن الجنوبي. أم كذلك تقصد حضرموت التاريخية كجهة اللي امتد نفوذها في فترات مختلفة إلى مناطق واسعة؟ سيبكم من هذا كله كان يتكلم عن شيء. يقول لك انه دولة حضرموت هذه، دولة حضرموت ما تم تشكيلها وتأسيسها وتهيئة لها إلا عشان يمنعوا دولته، دولة الجنوب. الآن أبوها من دولة اللي ما توقف، اللي ما توقف إلا بغياب حضرموت. يعني لو قامت دولة حضرموت تنتهي هي. يعني دولة حضرموت ما حد أسسها ولا حد بيأسسها عشان يمنعوا دولة الجنوب. الآن أمها من دولة دي يا أخي. يا أخي أنتم ما تقدرون تقيمون دولتكم بدون حضرموت هذه يا أخي. يا أخي قيموا. حضرموت خلت عيدروسك يركب البحر على الصومال على الإمارات. حضرموت هذه، حضرموت هذا رجعت جماعتك فوق باصات النقل البري. حضرموت هذه لو كانت جنوبية ما كان صار اللي صار فيكم. ما كنتوا أيتام الآن شدر مدر عدن عادن، ما صرتوا شدر مدر. لو كانت حضرموت هذه جنوبية. أنتوا نسف مشروعكم كله سببه حضرموت. طيب ليش يا أخي اعلنوا دولتكم بدونها يا أخي؟ ما يقدرون. قال لك هذه دولة حضرموت ما وجدوها إلا عشان إيش؟ ما تكون دولة في الجنوب. لأن أبوها من دولة حقكم دي اللي محافظة يمنية توقف لها هنا في الحلق، ما خلتها تقوم. محافظة يمنية، محافظة حضرموت، ما خلت تقوم دولتكم. أنت تقول هذا الكلام، أنت اللي تقول. يعني ما حد شكل هذه دولة حضرموت إلا اللي منع دولة الجنوب. كبس كبس والله شغلك كبس كبس كبس، شغلك كبس كبس كبس، بس ما عندك شغل تاني انت. كبس كبس. هذا ايش قال؟ ما حد قال، ما حد. وين حقه هذا البيت هذا حقه الثاني؟ ايش قال؟ ايش قال؟ قال ما حد علينا بالعطايا تجمل. يعني ما حد اعطانا وتجمل علينا. ما حد بالعطايا علينا او علينا بالعطايا تجمل. ايوه. التمره اللي جاتنا من نخل بيتنا. انت ما عندك شي نخل، قول من دوم بيتنا. خليك في الدوم يا اخي. قول من دوم بيتنا. انت عندكم دوم، ماشي تمر عندكم، ماشي نخل. ماشي تمر ماشي نخل. التمر في جزيرة العرب، في حضرموت، عند السعوديين، في القصيم، في البصرة، بقول في تمر. عندكم تمر يا اخي؟ قال من نخل بيتنا. يا اخي خليك اقول شوية يا اخي. انا بكلمك القانون الدولي. القانون الدولي يقول دولتا ما قبل الوحدة في اليمن، في دولة الشطرين، شطري اليمن الجنوبي أو اليمن الديمقراطي أو الجمهورية العربية اليمنية، ثم أصبحت جمهورية. كانت الوحدة ما بين شطري بلد واحد، دخلت في وحدة اندماجية.
لا عودة فيها. ما في نص قانوني في القانون الدولي ينص على عودة الدولتين إلى ما قبل الوحدة أو فك الارتباط أو الانفصال. إذا تمسكت صنعاء حسب النص القانون الدولي أو نص قانون الدولي، إذا تمسكت صنعاء بمن يحكمها؟ صنعاء بمن يحكمها؟ إن كان حوثي منفردا أو إصلاحي منفردا أو مؤتمري منفردا أو مجتمعين كلهم، وعاد بن دغر إلى صنعاء، وعاد الميسري إلى صنعاء، وعاد شائع الزنداني إلى صنعاء، وعاد نايف البكري اليافعي إلى صنعاء، وعاد كلهم عادوا إلى صنعاء. لن تكون هناك دولة إذا تمسكت صنعاء بخارطة الجمهورية اليمنية. لن تكون هناك دولة في جنوب اليمن في عدن، لن تكون دولة إذا تمسكت صنعاء بخارطة الجمهورية اليمنية. والدليل البيض في عام 94 أعلن عن قيام دولة وليدة جديدة سماها جمهورية اليمن الديمقراطية، وطالب من خلال هذا البث نفسه عند الإعلان قال نحو تحقيق الوحدة مجددا. والدستور هذه الدولة الوليدة الجديدة هو دستور الوحدة اليمنية. شفتوا كيف؟ ما في. إذا تمسكت صنعاء بخارطة الجمهورية اليمنية لن تكون هناك دولة في عدن إلا برضا صنعاء. وإذا وافقت صنعاء باللي يحكمها بشرعية بحوثي كلهم إذا عادوا لصنعاء وقالوا خلاص انفصال وتقسيم اليمن، عدن بتكون دولة وليدة جديدة في المنطقة حسب القانون الدولي. صنعاء ذاتها بتكون دولة وليدة جديدة في المنطقة. صنعاء ستحتاج إلى من يعترف بها، وعدن ستحتاج إلى من يعترف بها، لأنه الشروط قيام الدولة إلى 3: شعب تأييد فوق 70% في حالة الحروب، فوق 70% في حالة الحروب. أما 51% لما يكون عندك استفتاء وما استفتاء على حاجات. 51 تبقى اسكتلندا ضمن الاتحاد البريطاني ولا لا؟ 51 على 9، هذا هو لكن في حالة الحروب وفي حالة الصراعات لازم يكون هناك يعني نسبة طاغية، نسبة عالية للذهاب إلى تقسيم أو ما شابه. كردستان فشلوا ما قدروا، إذن وكتالونيا ما قدروا. إذن إذا وافقت صنعاء على أن تكون هناك دولتين في اليمن، دولة ستكون في عدن ودولة في صنعاء، هاتان الدولتان ستكون وليدتان في المنطقة. ستحتاج إلى 3 نقاط: شعب، 2 اعتراف إقليمي أقل شيء ودولي، 3 ثروات طبيعية تمنعها عن لا تتسول على دول الجوار والعالم. 3 أشياء مهمة. إذن الشعب هم يقولون نحن معانا، يجيبون لك ناس في الحشود ما معاهم حد على الأرض، حشود بالفلوس يجيبونهم يشترونهم في الباصات، وما شفناهم في المكلا يقسمون لهم فلوس في الباصات. طيب قالوا شعب يدورون عليه، يبغون ثروات حتى لا يكونوا عالة على المجتمع، ولهذا السبب مستميتوا أو يستميتوا في حضرموت وشبوة، ما عندهم شيء، عندهم دوم. 3 الاعتراف الإقليمي، لهذا السبب هم يحتاجون إلى الإمارات تعترف بهم عن طريق إسرائيل، وكذلك صنعاء ما دام ان الحوثي موجود على ايران ان تعترف به ويحصلوا على اعتراف دولي وشعب وثروات وشعب، على اساس انه يقولوا هذه 3 الشروط اللي يراهنوا عليها. وقطعت حضرموت الطريق عليهم واصبحوا شدر مدر. عرفتوا؟ وفي هذه الحالة اذا وافقت صنعاء واصبحت دولة، ستكون صنعاء دولة وليدة جديدة، عدن ستكون دولة وليدة جديدة، يعني انهارت الجمهورية اليمنية، وهي الحالة الوحيدة التي يحق للحضارم أن يعلنوا دولتهم، وستكون دولة وليدة جديدة ثالثة في المنطقة. ولن تعجز حضرموت بإيجاد من يعترف بها، وعندها الثروة وعندها الشعب. أكثر من 12 مليون حضرمي في الخارج، هذا أقل تقدير في إندونيسيا وفي شرق آسيا وفي في أفريقيا، مواجدين في كل مكان حضاري. إذن اللي بيعترف بصنعاء إيران، واللي بيعترف بعدن الإمارات وإسرائيل. الحضارم لن يعجزوا أمام السعودية، ستعترف بهم السعودية وسلطنة عمان. إذن 3 دول. لهذا السبب أنت تخشى هذا الشيء. يلا اعلن دولتك، خلي صنعاء تقبلك. القانون الدولي هذا الحالة الوحيدة التي أنا أفرح بها، لأنه لن تكون قيام دولة في حضرموت إلا بانهيار الجمهورية اليمنية. وما يجمعنا بكم في عدن وصنعاء الآن هو سقف اليمن، سقف الجمهورية اليمنية. إذا انهارت الجمهورية اليمنية كل وادي يشرب ماء. ولهذا السبب قلنا لكم خلوكم حتى لا تخسروا عدن. عاد موضوع خفي حنين عاد بواحدة، عاد بالتنتين، وأنتم الآن بتخسرون حتى الواحدة في عدن بتخسرونها. قد خسرتوا حضرموت. على الأقل خلوكم في عدن واشتغلوا على عدن، سيبوكم من حضرموت.
سيبكم من حضرموت، خلوكم على عدن، شوفوكم بتخسرون عدن، خاصة النثرة الأخيرة اللي سووها أصحاب يافع في عبد الرب النقيب وجماعته، شيوخ كتير حضروا. قلنا لكم ياها، يافع هذه هي عبد الرب النقيب ومجموعته، البقية مختطفة أصواتهم، ما يمثلون، صفر على الشمال. وإلا شفنا عكس ذلك، جاء السلطان شرد حتى ناس ما شردت معاه. إيش قال؟ قال حضرموت هي تمنع قيام دولة الجنوب. يا أخي اعلنوها دولتكم، خلوا صنعاء توافق ما دام الحوثي عادوا هناك، لأنه صنعاء نفسها بتحتاج إلى دول. وبعدين كيف ستسمح السعودية بهذا يحصل وهي جارة لليمن؟ يعني إيران من آخر الدنيا تتدخل في اليمن وتعترف بها، والإمارات تجي من آخر الدنيا تتدخل في الجنوب وتعترف به، والسعودية تظل ساكتة. ولهذا السبب وقع لكم حد مثلي بات مشجني، حلم طيف مرة خطافي في المكلة، قع لكم شدر مدر المدرعات الإماراتية. عقول يا كبس، خلك في كبسوا تيك توك ولا سناب شات ولا قاعد تتكلم عن امور سياسيه. قال ايش؟ ما حد علينا بالعطايا تجمل، والتمره اللي جاتنا من تمر ايش؟ من نخل بيتنا او من اللي جاتنا من نخلنا، هذا من نخل بيتنا. ما عندكم تمر ولا عندكم نخل، عندكم دوم بس. برا يا معلش. المهم تحياتي لكم، وانا ليش اتشقلب هذا. على كل حال هذا صديقي برضه يسلم عليكم كلكم جميعا الاصدقاء. السلام عليكم.